بدكم عيدية؟ مين بده عيدية؟ اي هلا العيدية بدكم تدوروا عليها، تمام؟ معي هدول 4 ورقات على عددكم، كل واحد بده ياخذ ورقة واحدة، ماشي؟ اي وشو بيطلع له فيها هو وحظه. بدك يعني شو بيطلع لك مثلا مكتوب وين هي العيدية، بدك تدور عليها وشو انت وحظك شو بيطلع لك. جاهزين؟ جاهزين. تعالوا يلا، وقف هون، وقف انت هون، وانت وقف هون، تعال وانت وقف هون. هلا انا رح زتهم، كل واحد بياخذ وحده، ممنوع القتال، كل واحد بياخذ وحده. ها 1 2 3 يلا استنوا، 1 1. بيسان ابحثي في شيء له علاقة بالشجر، يعني دوري بالشجر هون بالصالون، وين في شجر؟ هاي دوري لشوف، يلا دوري. هون إذا ما لقيتي شيء ابحثي عن شيء ثاني، دوري وين في شجر بالصالون. غششة هون. يلا لقيتي؟ شو طلع لك فيها؟ ما بعرف، افتحيها. افتحي لنشوف. يلا هلا دور تالا بعدها. دوري دوري هلا، لا بعد تالا. استنوا استنوا مشان نصور بدهم. يلا هاي شو طلع فيه تبعي؟ فاضي. بيسو مالك عيدية. بيسو ميدو ام بي. تالا دورك، هاتي افتحي لنشوف شو مكتوب لك. ابحثي ابحثي في الطاولات، وين في طاولات بالصالون؟ دوري. هون في طاولة، هنيك في طاولة. دوري مزبوط، قومي من على الكرسي. تحت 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 تحت، لا هون في كاسة. لك انت ليه عم تغششها؟ يلا دوري. تحت تحت. مو ضروري يكون كيس مثل بيسان، ممكن يكون شيء ثاني. لقيتيها؟ يلا اطلعي افتحي لنشوف. يلا بعد طلع. هي بتفتح. بعد طلع انا برجع. بس لنشوف شو بده يطلع لك. لانه انا قاعد. ايه شتي شو طلع لك؟ بخيلة. فرجيني لشوف. يلا فرجينا يا هون، عدي لنا يا هون شو هن. طلع لها 100,000 ناني والبالون وسكرة. يلا دور احمد. ابحث في الزهور. ابحث في الزهور، وين في زهور بالصالون؟ فوق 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 في سارة، حط كرسي ووقف. ايه في هذيك اللي فوق، وفي هون، في هون، في هنيك، هنيك لا ما في. تحت ارفعك، حط. مزبوط. يلا ما بيأثر، ما صار لها شيء. شو؟ ما في شيء. فيها شيء؟ ما فيها شيء. يلا هاتا خلص، هاتا الحجر هلا بنرجعها. تعال دور. تعال شوف. عمل له رفعة. شوف فيها شيء؟ لا. احمر. عمل لها. اي ما هي بتنقام، ما فيها. يا هي ما فيها، وين في بقي هي؟ بقي هي. فيها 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 في عيديه. ايوه افتح لنشوف. نشوف حظه لاحمد، شو حيطلع له لاحمد هلا؟ هلا يمكن يطلع له. شدة. شو حيطلع؟ شو حيطلع؟ كم هي؟ يا عيني طلع لي 300,000. يا عيني شو كمان؟ طلع له 300,000 وسكرة وبالون. يلا دور مين بقي؟ بقي ريان. ريان شو طلع لك؟ ابحث في شيء له علاقة بسقي الزريعة، بسقي الزريعة، يعني شيء بنسقي فيه الزريعة، بنسقيها للزريعة. غششته غششته غششته. يلا لنشوف هاي فيها شيء؟ نوب. غششته انا، قلت له صغيرة. ايوه لقاها، هاي بنسقي فيها الزريعة. اي هات لنشوف شو حيطلع لها. مبين انه في عيدية. يلا فرجيني شو هي العيدية. زلنا على الكرسي بس مشان ما توقع. لا لا. اي مع الورقة خلاص ما عندك يا لا محتفظ فيها. كم هي؟ شو طلع لك؟ ما بعرف. كم هي هاي؟ اوه 200. 200 ومثل احمد كمان سكر وبالون منيح. والله توزعوا على التوزيع عنا الكبير للصغير. برافو، انبسطتي؟ انبسطتوا؟ ايه ان شاء الله كل سنة وانتم بخير. يلا كل عام وانتم بخير. وانت بألف خير. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. يا بيسو كل عام وانتم بخير. ميدو يلا قول بخير. ينعاد عليكم رمضان السنة الجاية بالصحة والخير والعافية. حطوا اشتراك لتشوفوا فيديوهاتنا الجاية، فلوجات العيد، وين رحنا وشو عملنا بالعيد، ولا تنسوا تحطوا like لهذا الفيديو. bye bye.